اهلا بيكم. في الفيديو اللي فات اتكلمنا عن تصميم المقلمات. النهارده هكلم حضراتكم ان شاء الله على كل التفاصيل المهمه اللي ممكن تساعدنا عشان نقدر نطلع تصميم جيد جدا من تصميمات الكاروهات المنتشره كتير جدا واللي بنستعملها كتير جدا في اقمشه ملابس السيدات وكمان في اقمشه ملابس الرجال في القمصان وغيره من الاقمشه. ان شاء الله لكم معلومات مهمه جدا في موضوع تصميم الكاروهات. برضو قبل ما تنسوا يا ريت لو سمحتوا انزل اشترك في القناه وفعل زر الجرس، اعمل لايك اذا عجبك الفيديو وشير الفيديو لكل اصحابك، تساعدنا على ان المعلومه تنتشر والكل يستفيد. اهلا بيكم. وزي ما قلنا هنتكلم في الفيديو دوت على فكره جديده كمان من افكار التصميم، وهي فكره تصميم اقمشه الكاروهات او التصميم اللي احنا بنقول عليه الكاروهات او الخطوط الرأسيه والافقيه المتقاطعه مع بعضها بالطريقه اللي احنا شايفينها قدامنا دي. طبعا كلنا يعلم ان التصميمات ديت منتشره جدا في مجال طباعه المنسوجات او في مجال الملابس تحديدا، فكتير مننا بيستخدمها، وكمان في بعض الشعوب تعتبر احد التصميمات او الاتجاهات المميزه لملابس الشعوب دي زي مثلا ايرلندا الشمالية وما إلى ذلك. فتحس إن هم دايما بيلبسوا حاجة كده شبه الجيب كده اللي ليها نوع معين أو تركيبة معينة من الكاروهات، الخطوط المتقاطعة الرأسية والأفقية اللي احنا بنتكلم عليها دي. فده تصميم طبعا ما بنستغناش عنه، موجود كتير جدا في مجال طباعة المنسوجات ومجال الملابس بصفة عامة. هنحاول طبعا ببساطة جدا نوضح ايه فكرة التصميم ده. فبكل بساطة احنا حتى لو رحنا على التصميم اللي احنا في الفيديو السابق كنا اتكلمنا عن تصميم المقلمات، فلو انا خدت مثلا القلم اللي قدامنا ده وعملت له ديفاين باترن زي ما كنا عملنا، او القلم اللي احنا طبقناه على التصميم دوت، او حتى على التصميم اللي احنا عملناه هنا ده، خلينا ناخد مثلا حتى من التصميم الجديد ده اللي احنا عملناه. لو انا خدت دلوقتي سيلكت، ولكن حاول تاخد السيلكشن بتاعك يكون فيه تكرار معين، يعني وليكن ده كده، وقلت ان هو ده التكرار بتاعي الجزئيه دي، وبعدين رحت قلت له edit، وبعدين قلت له دلوقتي define pattern وعرفت دي كباترن جديده، وقلنا اوكي. تعالوا نعمل تاني كنترول ان، يعني هعمل ملف جديد، والملف بتاعي دوت واحنا هنا كده ممكن نخليه A4، بس ال A4 انا اخلي الريزوليوشن بتاعه 254 زي ما اتفقنا قبل كده، واقول له كرييت. دلوقتي عمل لي الملف الجديد. بكل بساطه اللي انا محتاج اعمله اني هعمل شيفت باك سبيس او شيفت F5 عشان يخش في الفيل، واختار منها باترن، وعلى الكاستم باترن اختار الباترن بتاعتي الجديده، وبعد كده هقول له اوكي. هجد ان هو نزل لي تصميم بالطريقه اللي احنا شايفينها دي. طيب بكل بساطه انا هفك بس اللاير دي، او ممكن حتى اسيبها مفيش اي مشكله، لكن خليها مثلا لو قلت ان انا عايز احركها فممكن افكها، لكن خليني دلوقتي وانا واقف عليها ادوس على كنترول جي زي ما احنا عملنا لما كنا بنعمل تصميم المقلمات، وبدات اعمل له ازاحه. لكن المره دي خليني بدل ما اعمل له ازاحه افقيه كده احركه بالعرض عشان يدي اختلافات، لا انا المره دي هعمل كنترول تي بقى، ابتدي اعمل ترانسفورم، ومن ترانسفورم ده ادوس كليك يمين، وانا دلوقتي هحوله الكلوك وايز مثلا او 90 درجه كلوك وايز كده، او هعمله كاونتر كلوك وايز، مش هيفرق، لان هو زي ما قلنا اذا كان هو مثلا في كاروهات فتطلع بالشكل اللي احنا شايفينه، هيطلع مقلوب الناحيه الثانيه او يمين او شمال، ما هياش يعني الاستداره بتاعته تطلع في اليمين او في الشمال حسب طبعا رؤيتك انت كمصمم. خلينا ندوس على انتر. حتى الآن لن يحدث أي شيء، وبالتالي دوت مغطي على ده، لكن ممكن يحدث شيء لو أنا جيت غيرت الأوباستي هنا وخليتها 50%، فأصبح دلوقتي الناتج عندي التداخل اللي هو بنسبة 50% زي ما احنا شايفين كده. فده بدأ يديني فكرة تصميم الكاروهات اللي احنا بنتكلم عليها. هل ممكن أعدل حاجة على التصميم ده؟ طبعا ممكن نعدل. احنا اتكلمنا قبل كده عن إني ممكن أبتدي أغير في الديسولف مثلا، وبالتالي أصبح شكل الكاروهات بتاعتي زي ما احنا شايفين. وانا شايف ان ده تصميم ملائم جدا لاقمشه الاطفال، او نستخدمه مع اقمشه ملابس الاطفال، وربما استخدمه كمان في غرف الاطفال لو استخدمته في بعض المفروشات، مفيش اي مشكله. بالطريقه اللي احنا شايفينها دي هيكون تصميم ملائم جدا، وكمان هو ملائم لطريقه الطباعه بالديجيتال برينتنج او الطباعه الرقميه. وكمان اقدر احول زي ما قلت لكم قبل كده في الفيديوهات السابقه ان اقدر احول الايمج دي لاندكسد كلر عشان اقلل عدد الالوان، حتى يمكن طباعتها بالطرق التقليديه اللي احنا بنتكلم عليها، او بالطرق طباعه السلك سكرين، الطباعه باسلوب السلك سكرين، سواء كانت فلات بيد او كانت روتاري سكرين، مفيش اي مشكله. لكن احنا دلوقتي بنشتغل تصميم يا جماعه، ومش الهدف ان احنا هنطبعها ايه، احنا بنحاول بس ندي افكار. خليني دلوقتي انا طلعت فكره اهي، وزي ما قلت لكم لو غيرت تاني انا وانا واقف هنا كده ممكن ادوس على سهم لتحت فهو ينقل على الداركن، ينقل بعد كده على المالتيبلاي، ينقل على الكالر بيرن. زي ما احنا شايفين كل مره بيديني الشكل مختلف ويطلع
شكل غير الشكل الاولاني. جرب شوف انه شكل فيهم هو ملائم بالنسبه لك، وهو ده اللي انت هتثبته، وتبتدي بعد كده تعمل سيف از عشان يديلك اول فكره من افكار التصميم، وتبتدي تغير بعد كده، مفيش اي مشكله. كل مره زي ما احنا شايفين كده بيديني تنوعات مختلفه اهو. انا بس هحاول ارجع تاني كده على الديسولف، انا عاجبني الديسولف وهقف عند كده. وممكن كمان احنا نخش على كنترول يو اللي هي بتديني تجيب لي الهيو ساتوريشن من قائمه ايمج ادجستمنت، وبعد كده اخد منها هيو ساتوريشن، ونبتدي حتى نغير. لو غيرنا في الساتوريشن كده هيبتدي يدينا برضو زي ما احنا شايفين كده، يبتدي يديني بشكل تاني مختلف، ويبقى الالوان بتاعته اعمق من الالوان الاولانيه او اقوى شويه من الالوان الباستيليه الثانيه. مفيش اي مشكله. هنا دلوقتي انا عشان استخدم ده بعد كده كتصميم، فمش هينفع اقف عند المرحله دي، ولكن لازم ابتدي اعمل دلوقتي ايه، اشوف التكرار برضو بتاعي فين اللي انا عايز اشتغل عليه. وليكن مثلا هو من المنطقه دي كده، من هنا اعمل سيلكت كده مستطيل او مربع لحد مثلا هنقول ان هو يقف مثلا عند المنطقه دي كده، وبعدين هروح على ايديت، ومن ايديت اخد ديفاين باترن، وهو دلوقتي حدد لي دي كباترن جديده. يبقى اصبح التصميم الجديد اللي انا لما اروح اعمل نيو واختار منها A4 وهخلي بس دوت 254 وادوس انتر. هنا لو جيت اعمل فيل كنترول زد، نعمل شيفت باك سبيس مش كنترول باك سبيس، واخد من هنا الباترن الجديده، اقدر اعمل اوكي، وبالتالي يطلع عندي التوزيع الجديد اللي احنا شايفينه ده. اعتقد ان الموضوع كده سهل وبسيط، مفيش فيه اي مشكله. طب تعالوا بقى ادي حضراتكم افكار ازاي نقدر نطلع افكار مختلفه، او ادي حضراتكم يعني خطوات نقدر من خلالها ان احنا نطلع افكار مختلفه للتصميم اللي احنا عملناه. انا هرجع دلوقتي على التصميم اللي انا انتهيت عنده اللي هو ده، اعمل دي سيلكت، وانا لسه عندي الموضوع ان في لاير خاصه بالخيوط خاصه بالسدة، ولاير ثانيه خاصه باللحمات. يعني ده انا هعتبر ان دي اللي هي الخاصه بخيوط السدة اللي هي فيها الوان خيوط السدة اللي هو ده كده، وهعتبر ان دي هي خيوط اللحامات اللي هي بالعرض دي. طبعا نقدر نرجع دي نورمال تاني عشان نشوفه، وبرده نقدر نرجع دي ك 100%. انا كده بالنسبه لي دي اللحمات، وبالنسبه لي دي كده عباره عن السدة او خطوط السدة بتاعتي. طبعا انا كمان غيرت في الالوان، مفيش ما يمنع، يعني عادي مش هتبقى مشكله. انا دلوقتي في مرحله اني بعمل تصميم، يعني ببتكر، يعني انا عندي حريه ان انا اغير زي ما انا عايز لحد ما اوصل لاقرب فكره او افضل فكره ممكنه اقدمها للعميل بتاعي، وابتدي اطلع فكره تصميم جديده مختلفه، على الرغم من انها هي كلها في الاخر اقمشه مقلمات او اقمشه كاروهات، لكن كل مره نقدر نطلع افكار مختلفه بالطرق اللي احنا بنتكلم عليها. فانا دلوقتي عند ما رجعت هنا على الوضع ده، انا بكل بساطه ممكن اعمل ما يعرف بالماسك. ادوس هنا كده، انا كده حطيت ماسك هنا. الماسك ده بيقول لي انك لو اخفيت بعض الاجزاء واظهرت بعض الاجزاء، يعني لو حطيت هنا اسود يخفي بعض الاجزاء من اللاير اللي فوق دي اللي هي فيها اللحمات، ولو حطيت ابيض يبتدي يظهر البعض الاخر منها. طيب لو انا دلوقتي عايز اظهر واخفي بطريقه يعني مبتكره شويه، فنقدر نعمل ايه؟ والله ندور كده عندي لما اروح على وانا واقف على الماسك ده، لو انا رحت دورت في الباترن، لو عملت فيل وانا بعمل فيل بالباترن، دخلت جوه هنا كده، وبعدين ابحث مثلا هل انا عندي تاثير مثلا معين ممكن يطبق هنا ويديني ملمس حلو مثلا او يديني شكل كويس. هنروح كده هندور ونبتدي نشوف. طبعا انا بدور على باترن معينه تكون تقدر تديني تاثير كويس. فلو قلت مثلا انا لو دخلت على الليجاسي ديفولت باترن دي، فهلاقي فيها التاثيرات اللي احنا شايفينها دي. فلو اخترت على سبيل المثال ده وقلت له اوكي، ايه اللي حصل دلوقتي؟ فبدا دلوقتي يديني، لو ناخد كده بالنا مع بعض، انا ادوس على الت وادوس عند الماسك ده ونحاول نكبر كده، وهتلاحظوا معايا ان هو حط لي باترن بالشكل اللي احنا شايفينه ده. والباترن دي اللون الاسود اللي فيها بيخفي، واللون الابيض هيبقي على ظهور اللاير في البكسلات دي او في الاماكن اللي هي واخده البكسل باللون الابيض دي. عشان كده دلوقتي انا لو جيت وقفت هنا كده، فانا شايفها ايه، اصبحت اللي كان فيها اسود اخفت، واللي كان فيها ابيض اظهرت اللاير زي ما احنا شايفين. وبالتالي طلع عندي الشكل المبتكر اللي احنا شايفينه ده من الكاروهات. طيب بنفس الكيفيه بقى اقف تاني هنا، روح تاني على شيفت باك سبيس، وبدل ما تختار دي اختار مثلا دي، وتعالى شوف التأثير اللي هيطلع عندك ايه. والله اظهرت عندي تأثير تاني مختلف زي ما احنا شايفين بالطريقة دي. طيب تعالى اقف تاني وبرضو اعمل نفس العملية، شيفت باك سبيس، وقول له لا انا المرة دي عايز وليكن مثلا نجرب دي ونشوف هل هتبقى مختلفة عن التانية. طبعا اختلفت هنا، اصبح الخط عمودي مش او رأسي مش افقي. نضغط تاني كده نحدد، بس انا بس بحاول احدد احددها، بس اروح على لاير هكنسل هنا الماسك، انا مش عايز اتعامل معاه دلوقتي. انا وانا واقف هنا حددت، انا بس باكد ان انا محدد الماسك مش محدد اللاير نفسها. انا بحدد الماسك اهو، واروح تاني شيفت باك سبيس، وبعدين ابتدي اجي هنا واغير. لو غيرت كده تعالوا نشوف برضو النتيجه هتكون ايه.
واصبحت النتيجه بالشكل اللي قدامنا ده هي ملائمه بالنسبه لك انت كمصمم اللي تقدر تحكم على المساله دي. برضو باكد تاني ان انا واقف عليها، وبعد كده هبتدي برضو اعمل شيفت باك سبيس وابتدي ادور تاني في الملامس اللي عندي، فنشوف كده الملمس ده والله مديني ملمس برضو مختلف. والناس برضو اللي بتشتغل، انا بحاول اوري حضراتكم الناس كمان اللي بتشتغل في الديجيتال برينتنج يا جماعه، اللي بيحب الديجيتال برينتنج وبيحب التاثيرات اللي بيطلعها الديجيتال برينتنج زي ما انتم شايفين كده معايا، الناس اللي بتشتغل في الاقمشه المطبوعه ديجيتال برينتنج، في الاسكارفات، في غيره، في اقمشه ملابس السيدات، وحابب ان هو يطلع افكتات جديده. كل دي افكار انا بحاول اسوقها لحضراتكم او اعرضها على حضراتكم، ممكن تطلع لي افكار جديده. اقف هنا تاني وبرده نفس الكيفيه، اعمل كنترول باك سبيس. برده لو غيرت تاني هنا، كل ما هنغير انا طبعا عمالي اقلب في الباترن اللي موجوده اللي جاهزه. تعالوا نشوف ده مثلا واقول له اوكي، اديني شكل تاني خالص زي ما انتم شايفين، وده كلها انواع من انواع الكاروهات اللي احنا شايفينها قدامنا دي. برضو هعمل تاني شيفت وباك سبيس، ومن شيفت باك سبيس ابتدي اخد مثلا ده تاثيره هيكون عامل ازاي، كل مره عمال يديني تاثير مختلف. طيب تعالوا بقى اشرح لحضراتكم فكره تانية. انا دلوقتي ممكن اعمل كنترول ان يعني نيو فايل لو انت عايز تعمل بقى الباترن دي تحديدا. وفي ناس بقى اللي هم حبايبنا بتوع قسم النسيج عايزين يشتغلوا على التأثير بتاع أقمشة السادة 1:1 أو التركيب النسجي اللي هو السادة 1:1. فالسادة 1:1 ده بيكون عبارة عن، أنا بيبقى عندي مثلا هنا مربع، فحتى لو إحنا هنعمله كده بالملي يعني نكبر قوي كده ونشوف. انا دلوقتي واقف عند الملي ده، ابتدي احدد كبر كمان، كبر كده. هي واقفه عند الملي بالظبط؟ لا، هي كده معديه شويه. فتعالى امسك دي ودوس على شيفت وابتدي احطها هنا بالظبط. طيب انا المسافه من هنا لهنا 1 ملي، فهبتدي اسحب دي واروح برده ادوس على شيفت واقف هنا بالظبط. طيب انا عندي كمان هعمل بالعرض من هنا مثلا كده، وبعدين هعمل كمان دي، ادي واحد تاني. طب خلينا بقى نعمل كمان واحد زيه هنا، ونعمل كمان واحد هنا بالطريقه دي كده. طلع دوت اقل تركيب نسجي ممكن نعمله بالساده 1:1 اللي هم 4، نرسم 4 مربعات. فخلينا نمسك دلوقتي الاداه دي ونعمل كليك مع دراج هنا. طبعا لازم اقف على ايه، اخلي الاداه بتاعتي تشتغل على الجايد، يعني اكون ماشي على الجايد، اعملها سناب تو جايد. خلينا نروح دلوقتي على فيو، خش على سناب، وسناب تو جايد المفروض ان هي متاكتفه اهي. محتاج ان انا احدد دلوقتي المساحه دي بالظبط. تعالوا نجرب كده لو عملنا حتى بالريكتانجل تول، وابتدي اختار له لون من هنا اسود، ادي اللون الاسود، ودوت يبقى بدون لون. وتعالوا نحاول نرسم من هنا كده، اعمله بس هدوس على شيفت عشان يبتدي يخليه لي مربع مظبوط تمام. طيب ناخد ده، ممكن نطلع منه مثلا كده، واخد واحد تاني منه واحطه هنا كده قدامه. خلاص انا كده ضامن ان هم مظبوطين يعني مفيش فيهم اي مشكله. خليني اقف هنا كده بالسلكشن، واجي من عند بدايته من هنا كده، وابتدي اعمل سيلكت لحد نهايه التاني ده. انا كده عامل واخد التركيب النسجي بتاعي. طبعا برضو السلكشن فيه مشكله، حاول اكد عليه اكتر من مره عشان يطلع مظبوط تماما اهو كده. ده السلكشن بتاعي مظبوط. روح على ايديت بقى، وبعدين من ايديت اعمل ديفاين باترن. انا كده عرفت عندي باترن عباره عن التركيب النسجي اللي هو ساده 1:1. اعمل اوكي هنا كده اهو. هرجع على الماسك اللي انا حطيته، وبعدين هقول له شيفت باك سبيس، لكن المره دي هقول له لا، انزل بقى تحت خالص، سيبك من اللي كان عندك الجاهز ده واختار اللي انا حطيته لك، وتعالى نعمل اوكي. ادي اصبح دلوقتي التاثير اللي هو الساده 1:1 متطبق عندي على الكاروهات بتاعنا. طبعا هي موجوده هنا بالشكل ده، وهي نورمال، وهي كمان الاوباستي 100%، وممكن نجرب ان احنا نقلل ونشوف لو تديني نتيجه احسن ماشي، لكن هي المفروض ان هي تدي النتيجه لو انت حتى الاوباستي بتاعتك 100% مفيش فيها اي مشكله. يبقى كده طلعت التاثير النسجي اللي احنا شايفينه ده. هرجع تاني هنا، انا ممكن بدل ما اعمل الساده 1:1 ده، ممكن ابتدي اعمل خطوط مايله، يعني ابتدي اعمل خطوط هنا مايله عشان تديني الشكل اللي هو ملائم او مناسب لشكل المبرد، تركيب النسجي المبردي. فبرضه احنا ممكن من نفس الكيفيه نعمل ده، او انا هعمل بسرعه مثلا كده مثلا دوت، هبتدي اعبيه اسود، ابتدي اعمل لير جديده تعبئه بالاسود اهو، وبعدين هعمل واحد تاني في اللير الجديده برضه اصغر شويه او نفس المقاس زي ما انت حابب، وهنا هبتدي اقول له اعمل لي تعبئه ولكن باللون الابيض. اصبح عندي دلوقتي انا لو قفلت دي كده ودي كمان، اصبح دولت كده هو التاثير بتاعي. فانا ممكن دلوقتي بدل ما اخد دوت بالشكل اللي احنا شايفينه او هو عمودي كده، اعمل دي سيلكت، اعمل كنترول تي، ومن كنترول تي هبتدي اعمل روتيت دلوقتي من هنا كده بزاويه 45 درجه. الزاويه بتاعتي اللي هي ايه 45 درجه زي ما احنا شايفين اهي. هدوس انتر. انا دلوقتي عملت تكرار واحد، ممكن ابتدي اخد منها واحد تاني، اخد واحد تاني كده مثلا اركبه هنا، اخد واحد تاني اركبه هنا، وهكذا. احنا هنبتدي ايه نحرك الحاجه كده، نحرك الباترن بتاعتنا مثلا بالطريقه اللي احنا شايفينها صحيحه. يعني هي المفروض لو هي كده انا اقدر اخد عليها هنا كده برضو، ابدا ارسم تاني مربع ومستطيل من هنا كده مثلا لحد هنا. هقول ان ده الباترن بتاعتي. فلو دي الباترن بتاعتي، ابتدي اعمل ايديت تاني واعمل ديفاين باترن. من ديفاين باترن ابتدي تسميها زي ما انت عايز. ارجع تاني عند الملف بتاعك، وانت هنا ابتدي اعمل فيل ويز باترن اللي هي شيفت باك سبيس، واختار
انك بتعمل فيلوز باترن، وبعد كده اختار الباترن الجديده اللي احنا عملناها اللي هي دي. طبعا نعمل اوكي. زي ما احنا شايفين اصبحت التقاطعات بتاعتي فيها ميل بالشكل اللي احنا شايفينه ده. طبعا هي طلعت الباترن صغيره بس، لكن احنا ممكن طبعا نبتدي نرجع للملف ده تاني، ولو انا كبرت المساحه دي يعني مثلا خليتها من هنا مثلا لهنا كده، يبقى انا عندي كده اكتر من باترن او اكتر من خط مكرر، وبالتالي هتبقى مساحه التكرار بتاعته اكبر. ايه الكيفيه مثلا اللي احنا شايفينها دي كده مثلا، او نضغط تاني بره ونبتدي نعمل كده. لو انا قلت ان ده الباترن بتاعي برده بنفس الكيفيه، اديت، وبعدين من اديت ابتدي اعمل ديفاين باترن. اوكي، ارجع تاني هنا، ابتدي المره دي برده اعمل فيل ويز باترن. انا ده كله شغال على الماسك مش شغال على اللاير نفسها. حدد الشكل بتاعك واعمل اوكي. زي ما احنا شايفين الشكل اختلف وبدا يظهر عندي الميل الخاص بالتركيب النسجي المبردي او المبردي. وابتدي شوف لو انت عندك تركيب نسجي تاني عايز تطبقه، وكمان لو عندك اي باترن بقى مختلفه ومتنوعه يعني. واحنا بندوس دلوقتي على شيفت باك سبيس، انا زي ما قلت لكم لو احنا بس بحثنا اكتر في نوع الباترن اللي موجود عندي، هو اصلا مديك مجموعه للويب وممكن يكون فيها حاجات مناسبه موجوده هنا اهي. شوف منهم ايه اللي مناسب ليك تبتدي تستخدمه. انا وريت لحضرتك انك تستخدم الجاهز، ووريت لحضرتك برضو انك ازاي تعمل اصلا باترن. وكمان في حاجات بيبقى فيها زي تكشر كده او ملامس مثلا طبيعيه، او ملامس ليها علاقه مثلا بالبيئه، او ملامس بيئيه مثلا متاخده من البيئه اللي حوالينا، اقدر برضه اطبقها مفيش اي مشكله. هي وكل مره بتديني زي ما احنا شايفين كده بتديني شكل جديد جدا مبتكر. يبقى نقدر احنا بالطريقه دي نطلع اشكال كتير جدا من اشكال الباترن اللي موجوده عندنا بكل بساطه ويسر. حاول تستخدم كل الاساليب اللي احنا بنتكلم فيها دي، بحيث ان انت تقدر تطلع اكتر من باترن واكتر من شكل، ويطلع عندك البليد بتاعك او الكاروهات اللي موجوده عندك بالطريقه اللي انت حاببها. وبرضه هرجع اقول لحضرتك تاني، اذا كان انت عندك اصلا بليد زي دوت، فانت من المفترض انك هتكبر ده وتدخله، وبعدين تبتدي تحط عليه ايه القياسات بالظبط عشان تعرف مقاس كل خط منهم قد ايه. وكمان انا اقدر من هنا كده يعني لو ده نوع معين من انواع الباترن، انا ممكن اعيد رسمه مره تانية. الباترن ده يعني مثلا هو هيطلع مثلا عباره عن خط مثلا كده باللون الاسود، وخط تاني جنبه هنا مثلا باللون الاسود تاني بس مثلا كده، واخد الشكل ده مثلا كده برضه اعبيه باللون الاسود اهو. وبعدين هعمل مثلا يكون فيه مثلا كده. فلو ده عباره عن باترن، ايه اللي يمنع اهو كنترول باك سبيس. طب كل دوت كده على بعضه انا هبتدي اقف من هنا من اول هنا كده وامشي لحد مثلا ما هاجي هنا كده، هعتبر ان دي الباترن بتاعتي. كل الحكايه اقول له اديت واديني ديفاين باترن، هو عرف ده كباترن. روح عند الملف بتاعك اللي انت كنت بتشتغل عليه ده واضغط تاني اقف هنا واعمل كنترول باك سبيس، والمره دي خد الباترن اللي احنا بنقول عليها احنا لسه مسجلينها دلوقتي اللي هي دي، واعمل اوكي. وهتلاقي برده الشكل عندك زي ما احنا شايفين اختلف تماما بالطريقه اللي احنا شايفينها دي. بكل بساطه انا دلوقتي عرفت ان ممكن اعمل المقلمات واعكسها بعد كده اخليها مايله بزاويه 90 درجه، وبعد كده ابتدي اغير في الاوباستي عشان يبتدي يدي شفافيه من اللي فوق للي تحت ويبان الكراهات. وكمان ممكن استعمل الديسولف عشان تديني ملمس، او استعمل اي اوبشن او خيار من الخيارات اللي موجوده عندي هنا في البلندنج مود. استعمل الخيار اللي انت شايفه مناسب او اللي انت شايفه يديك تاثير ملائم اكتر كده مثلا اهو. وبعد كده احنا ممكن نعمل فلاتن لللاير دي كلها مع بعضها او للايمج دي كلها مع بعضها. وبعدين اقدر كمان اروح هنا واخش على المود واحول الاندكسد كلر، وبعدين اوكي. انا كده حولت التصميم بتاعي الاندكسد كلر زي ما احنا شايفين اصبحت الالوان ايه بالطريقه اللي احنا شايفينها. طبعا ده مدي تاثير. ممكن اعمل كنترول زد عشان انا المره دي يمكن لما اعمل اندكسد كلر اشيل النويز اللي موجوده هنا واخليها نون مثلا، واقول له اوكي عشان يديني تاثير مثلا بالطريقه دي. او ابتدي احط ديفيوجن وشوف برضه هيديك التاثير اللي انت عايزه ولا لا. يبقى تقدر تغير في كل الخيارات اللي موجوده عندك عشان نقدر نحصل على افكار جديده مختلفه من افكار البليد او الكاروهات اللي موجوده عندنا. اتمنى يكون الموضوع كده بالنسبه لكم سهل وبسيط ما فيهوش اي مشكله، وتكون الفكره بتاعتنا واضحه. نقدر نطبق الموضوع دوت على تصميمات ابسط شويه مفيش اي مشكله. يعني حتى لو انا هشتغل هنا كده دوت ممكن، بس خد بالك لما نكون على الاندكسد كلر احنا ما بنعرفش نتعامل مع الملف. ارجع حوله الاول لار جي بي، حولته لار جي بي اعمل كنترول جي عشان تعمل دوبليكيت، كنترول تي عشان تعمل الدوران بتاعك اللي هو روتيشن الطريقه دي. وبعدين هبتدي احرك ده كده عشان نشوف بس النطاق اللي احنا بنبص عنده اهو. ادوس انتر، وبعد كده وانا واقف هنا هغير كده. واضح طبعا لما بدات اعمل ادي بلندنج مود بدا يديني ثانيه مختلفه
من التصميم اهي زي ما احنا شايفين كده، مفيش اي مشكله خالص. طيب وهو على النورمال زي ما هو، زي ما قلت لكم افتح الماسك، اعمل فيل ويز، وبعدين اختار وليكن مثلا دي، وقول له اوكي. ادي من غير ما اعمل اي حاجه بدا يظهر التاثير عندي بتاع الساده 1:1 او التركيب النسجي الساده 1:1، اللي هو ممكن بكل بساطه يدي لك الشكل اللي قدامنا. الشكل ده ملائم بالنسبه لك، خلاص انت هتشتغل عليه، واصبح مديني الكراهات بتاعتنا دي. يبقى بكل بساطه زي ما انتم شايفين الكمبيوتر يقدر يساعدني، تحديدا الفوتوشوب يقدر يساعدني ان انا اطلع افكار كتير جدا من حاجات بسيطه جدا. يمكن من فكره واحده طلعت فرايتي كتير قوي بمجرد مجموعه متغيرات انا اشتغلت على ده. انت ممكن كمان تضيف عليه كمان بعض التاثيرات زي ما قلت لحضراتكم من الفلتر جاليري عشان يديني برضو تاثير تاني على الشغل بتاعي اللي احنا شايفينه هنا. عايز اشوف ان شاء الله حضراتكم اي مشكله ترجعوا تاني وتسالوني عنها، وعايز اشوف كمان انتوا تقدروا تعملوا ايه. اللي يقدر يعمل حاجه جديده ويبعتها لي نتفرج عليها مع بعض ونشوف ننقدها اذا كانت هي صحيحه، اذا كانت محتاجه اي تعديل، انا برضو مع حضراتكم. بكده نكون اتكلمنا بالتفصيل عن المعلومات الخاصه بازاي تقدر تعمل تصميم لاقمشه الكراهات. كل المنتجات اللي احنا بنشوفها في السوق من منتجات طباعه المنسوجات الخاصه بالكراهات نقدر نعملها بنفس الكيفيه. وشوف كل الخيارات اللي انا اديتها لك عشان ممكن تدي لك افكار جديده عن تصميم الكراهات. ان شاء الله في فيديوهات تانية كتير هكلم حضراتكم على موضوعات جديده من موضوعات طباعه المنسوجات. انتظروني دايما وكل جديد، واشكركم واترككم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.